كي تبدا الكرهبة حابسة. هذا ال vitesse فيه vibration صغيرة، معرفش كان باينة، اما شوف كي نكسيليري شنو يصير. باهي توا تنصورك الكرهبة كيفاش تمشي.